السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الثاني ديال سلسله ديال التعلم ديال اتولي مرمى. هذا الفيديو هذا غادي تعلموا لي بوين ديال لا باز ديال الدرس في يونيفرسال، يعني فين ما مشيتو غتلقاو نفس لي بوين اللي كتستعملوا. ما بغيتش نكثر عليكم في لي بوين، دونك غنبداو باهم وحدين اللي كنحتاجو بزاف، وسورتو اللي كنحتاجو هذا البوين هذا لو ترويزيام اللي كنحتاجو في المرمات لي ديكوراتيف اللي كنخدموا بهم. اول حاجه غنحتاجو في الماتيريال هضرنا عليه في الحلقه ديال البارح. دونك عندنا المرمى، دونك خدينا غير قياس صغير ديال التعلام، ما ناخذوش باش ما نطولوش السطر اللي غنخدموا فيه. غنحتاج قلم، غنحتاج الخيط ديال دي ام سي ولا الخيط العادي، دونك انا غنخدم دي ام سي باش باغ لا ميم اوكازيون نوريكم كيفاش كنخدموا به. غنحتاج الابره ديال الترس، وغنحتاج مقص صغير، وغنحتاج طرف ديال التيشو توب، وغنحتاج مسطره. اول حاجه غنوريكم هي كيفاش غادي نخدم، كيفاش غنركب الابره التوب سمحوا لي في المرمى. دونك غناخذ المرمى ديالي كاين فيها جوج ديال الطروفه. غنحط هذا الاولاني اللي هو صافي العادي، كنحط الثوب اللي انا قطعت على قد. دونك باش تقطعوا الثوب كتحطوا المرمى، كتحاول تخلي واحد الكاري بحال هكا وكتقطعوا. ما تقطعش الثوب كبير، ما تخدميش على الثوب كبير بزاف باش ما يعذبوش في الخدمه. كنحط هذا الساكل الاولاني، كنحط الطرف ديال الثوب اللي عندي، وكنحط المرمى ديالي فوقانيه بحال هكا. كنحاول نسونطري. اهم حاجه عافاكم تعقلوا عليها استوس الاولاني هو انه ملي نكون كنخدم ديما الخيوطه هادو ديالي ديال التيسو قرب ماكسيموم باش يبان لكم، ما شي يبان ولا لا. هذا الخيط هذا يكون متوازي باش يعاونني في الخدمه. الحاجه الثانيه هي انه هذا المشدود هذا اللي كيتشد به يكون الفوق فحال المعكانه، يكون هكذا، ما يكونش هنا ما يكونش هنا ما يكونش هنا. علاش؟ لان كيشد لي الخيط في مزوق الخدمه تيخبل لي. دونك تنشد بحال هكا، كنحاول نزير او ماكسيموم بحال هكذا، وكنزير من هنا. زيرت حتى كتسمع انه مزير ماكسيموم. ما حسيت براسي ما تزيرليش كنجيب طورنوفيس وكنزير. هنا دابا غنزير غير بيدي. دونك اون فوا انا ساليت غنجي غنحتاج عندي 1 2 3 4 5 ديال السطوره الاولانيين ديال الكوخ. دونك غناخذ مسطره ونحاول نجيب 5 سطور هنايا. غناخذ السطر الاولاني نحاول نجيبو مزيان، فوالا 1 2 3 5. دونك ها هما 5 ديال السطورات ديالي اللي غادي نبدا بهم الخدمه. قادو باش يجيوني متوازي كما ذكرنا المره اللي فاتت. هاد الكرايون هذا اللي كيدير كيتمسح دغيا غابيدمون. دونك واخا يبقى لي السطوره في الثوب وانا ما خدمتهمش، اون سوفي انني ندوز مسلوح صافي راه كيدوز. نجيو للمرحله اللي هي مهمه واللي هي الخيط ديال الديمسي. الخيط ديال الديمسي اللي كيجي بحال هكا تيجيو فيه هنايا، انا غادي نجبد الخيط، تيجيو فيه هنايا 6 ديال الخيوطه. واش كيبان ولا مزيان؟ فوالا 6 ديال الخيوطه. غناخذ منه بحال هكا المورسو اللي غنحتاج، غنقطع كناخذ الطرف ديالي اللي غنخدم به وكنحط هذا هنايا. ملي كناخذ هذا الخيط هذا بحال هكا كنقسم منه 3. هنا كتبقى الفن ديال الدرز ولا لاغ ديال الدرز تبقى في هاد اللعبه هادي. هنا لي زاستوس انه هذا ملي كناخذو على واحد كندير شعره رقيقه، وملي كناخذ جوج كيعطيني شويه غليظه، 3 4 انا غدا وكيغلاد. دونك ملي كنكون كندير ان طابلو ديكوراتيف ولا شي ديسان د المرمى كتبقى لو دوغري ديال مثلا كندير الشعر ديال المراه ولا كندير شي حاجه. دونك هذاك لو غوفلي وهذا باش يعطيني داك لو غوفلي ديال لو ديغرادي ولا شي حاجه هكا ملموسه غليظه ولا. دونك هاد الشعيرات هادو اللي كنخدم بهم هاد الخيوطه هما اللي عدد الخيط هو اللي كيحكم لي على داك لو ديسان ديالي.
لو كان في التعلم ناخذ 3 كنقسم بحال هكا وكناخذ ديما لاستوس ما تاخذوش ني طويل بزاف ني غليظ ني رقيق. علاش؟ لانه ما غاديش غادي يبقى يتخبل ولا كان صغير بزاف عاوتاني غادي يتسالى لكم دغيا وغادي يبقى دونك غادي ندخلوه في الابره كيما هكا. هنا فين كتعاوني الابره اللي طالعين ديالها حيت كنبقى ندخل غابيدمون. شوفوا ما كنعقدش الخيط بجوج وكنعقد سينو غيوليو عندي شحال 6 د الخيوط. انا عندي 3 باغا نخدم 3 دونك غنجي لتحت غنعقد عقده فوالا وغادي نخليه هكا. شفتوا هذا وهذا غنبقى نجرو او فور ميزور ديال الخدمه بحال هكا. دونك نبدا بسم الله. الضربه الاولى ضربه سامبل عاديه كندخل من هنا. كاين اللي كيقدر يبدا من هنا من اليسار اليمين، كاين اللي كيبدا من اليمين لليسار. انا كنرتاح ملي كنبدا من اليمين لليسار، هذا كيبقى ليبر حسب كيفاش كالشده ديال الابره. دونك انا نقرب شي شويه بحال هكذا فوالا. كناخذ واحد 2 مليمتر 3 مليمتر كنضرب ما كنزيرش بزاف. كنحاول نخلي نفس ليسباس كنخرج كنعاود ندخل نفس العبار اللي عامر نفس العبار اللي خالي. دونك هاد الضربه هادي كنحتاجوها بزاف تنبال تحداد ديال ان ديسان في لا ديكوراسيون بزاف ديال الحوايج. دونك هذا سي لو بوين بازيك اللي كنقدر نتعلم به اول حاجه بعدا الشده ديال الابره ديالي كيفاش كتكون. دونك فوالا هانتوما كتشوفوا هاي انا درت عدو خليت لكم واحد جوج زواله. كنزيد نضرب بحال هكا فوالا. والاخيره بحال هكا كنضرب. دونك هنا كتعطيني بحال هكا وفي الظهر كتعطيني بحال هكا. دونك شنو كندير باش نعقد؟ كنجي كندير بحال هكا كندير عقيده ديالي صغيره وكنختار نقيس. كنجي نرجع بحال هكا نعقد عاوتاني عقده جديده من التحت نجر شويه د الخيط وغنجي ندير لو بوين سويفون بحال هكا. دونك لو بوين سويفون باش غنخدمو غنجي نخلي الابره ديالي بحال هكا. دونك كنضرب بحال قبيله واحد 3 مليمتر وكنضرب نخلي نفس ليسباس ونضرب عاوتاني من هنا بحال هكا. غير هو ملي كنخرج الابره عوض ما غنجي لهاد الجهه باش ندير لو بوين بحال هذا غنرجع لنفس الثقبه اللي خرجت منها قبيله كمسا. ديما كنخلي الخيط ديالي شويه بومبي كنرجع وكنرجع باردون عاوتاني كنقرب هنا باش تشوفوا كتر الضربه تقدر فين خرجت بزاف. دونك ديما كنمشي كنضرب كنرجع باللور كنضرب هكا كنجي باللور. انا غدا كنجر الخيط ديالي
et le dernier. ونلور كمسا نفس الطريقة. ديما عافاكم في الاخر خليه شيطو الخيط اللي غادي تعقد. هذا سهله. غنعاود واحده اخرى باش ماشي ما تخدموش بالخيط حتى الحد ديالو، سينو ما يبقالكمش فين تعقدوا، غادي تمشي لكم خدمتكم وتفسخ كامله. كنقطع باش كنخلي اللور ديالي خدمه نقيه بحال هكا. فوالا كومسي. هادو هما جوج ديال لي بوان بوغ لانستون. دونك هذا وهذا. غنمشي عاوتاني هنايا غادي ندير نفس هادي ولكن بلون اخر، حيت غنخدم فوق منها بهذا اللون هذا مفتوح. غناخذ الماغون. هانتوما نعاود معكم الطريقه باش تعرفوا. ما كنفسخش وهو مركب، كنفتح بحال هكا القياس اللي قدني، نختار نقيس، كناخذ 3 اولا 4 ولا اللي غنخدم به. دونك انا عندي 2 كانت 3. كنبدا كنفسخ بحال هكا بشويه، من بعد كنرجع اي كنديرو في الابره ديالي. دونك فوالا هانتوما كتشوفوا هاد السطر الاولاني. دونك فوالا هانتوما كتشوفوا هاد السطر الاولاني درت بحالو هنايا تحت. هذا شي شويه متقون حيت هذا كنت كنصور وانا كنخدمو. دونك هذا جا شي شويه متقون. دونك هذا سي لا ميم شوز، غير هذا درتو بلون مغلق. كناخذ الابره عاوتاني كندير فيها الخيط المفتوح ديال هذا، حيت هاد الزواقه هادي هاد الخدمه هادي الدربه سواء كنديرها بدو كولور سواء كنديرها بلون واحد. انا غنديرها بجوج الالوان باش يبان لكم شويه لا تكنيك. دونك غنجي لهنايا مع هاد التقبه هادي هانتوما كتشوفوا غادي ندخل فوالا كومسا. اي غادي كل ضربه من هاد الضربات هادو غادي نجي من تحت منها وغادي ندخل الخيط. ما كندخلش في الثوب، كندخل غير كومسا. فوالا هانتوما كتشوفوا فوالا غير من التحت كنجر. فوالا كل بلاصه كنجي من تحت منها وكنجر. شفتوا كيفاش كيعطيوني مبرو بحال القيطان ديال البلدي ديالنا، جلابه ولا قفطان. القيطان اللي كيمشي مع السفيفه كيجي بحال هذاك لو ستيل. وسورتو ملي كنخدموا به اللون في اللون، كنخدموا هوب ارت ولا مرمات مدروزين ديال الديكوراسيون. دونك كتجي الخدمه متقونه بزاف ملي كنعاودوا بهذه الطريقه هذه. ميبقاش تبان الضربه بحال الماكينه بحال هذه، كتبان هذه الضربه هذه مبرومه زوينه، وحتى الا كان لون في اللون كتجي زوينه. كندير بها العريشات ديال الوردات، كندير بها الحاجات اللي عندنا سطوره مستقيمين. دونك كندير بها بزاف ديال الحاجات. دونك هي باغمي الحاجات اللي كتستعمل بزاف، ماشي بزاف الناس كيخدموا بها، ولكن هي الا عرفتوا بها غتنفعكم بزاف. انا ساليت الخط ديالي. دونك غنجي دابا لهنا غنغرز الابره في الاخر ديال السواقه اي غنجي فوالا كنمسح اي بون فوالا. وغادي نجي نعقد من اللور بحال قبيله نعقدها ونعاود الثانيه نقدر نقيس. دونك ناخذ عاوتاني الخيط كنجي هنا نقطع اخرى كنت هذا كافيني. غنجي هنا استر. دابا هاد الضربه هادي اللي غنخدمو كتسمى ضربه الغصن. هاد الخدمه هادي حتى هي معروفه بزاف، واكثريه كتسمى بهاد السميه هادي حيت كنخدموا بها الاغصان ديال الشجر ولا ديال الورد ولا العريقه ديال الورد، وكتستعمل بزاف الصراحه في الحاجات اللي هما حتى هما بلدي في البلدي، لان كتعطي واحد ليفي بحال ديال الضفيره. دونك غادي نجي هنا
غادي ندير بحال هكا، كندخل الابره ديالي، كندخل بحال اللي غنضرب هاد الضربه هادي، كنخلي واحد شويه ديال ليسباس. غير هو الفرق قبل ما نسد من هنا كنجي وكنضرب في الوسط ديال السواق. دونك كنجي هنا الوسط كنقرب لكم باش تشوفوا كتير. شفتوا كيفاش دونك انا جيت للوسط خرجت الابره وغنجي فوالا، غنجي لهنا وغنضرب، وملي نجي نخرجها هنا في التالي الاولى اللي كندير في الوسط. شفتوا من بعد نبدا نخرج هنا في التالي هذا، كل وحده نخرج في التالي ديال اللي قبل منها فوالا، حيت هذا دابا ولا هو الوسط ديال الخدمه. فوالا كنجي هنا التالي، سمحوا لي ما نقربش بزاف حيت خصني نشد بجوج يدين باش نمكن. كنجي لهنا بحال هكا، غادي ندخل ندخل في التالي اسي دو سويت حتى كنسالي السطر ديالي كامل. دونك فوالا انا درت السطر كله هو. شوف كيفاش كتجي هاد التريبه هادي، بقاو ليا واحد جوج توالا نديرهم معاكم فوالا كوم سا. كنخرج من هنا من الفوق ماشي من التحت، كنرجع كنسد من هنا هذا غنيار وكنعقد من اللور الخيط ديالي اللي بقى لي شويه. نعاود ثانيه كنقطع لي ريزيرفو اللي شافلي باش تشوفوا بتي بو لو ريزولتا كيفاش كيجي. هادو هما لي بوين لي بلوز امبورطون. باقي اخر واحد اللي هو 3 شهور اللي كيتسمى سلسله اولا بوانشينيت اللي كيجي بحال سلسله. كناخذ الخيط ديالي نفس الحاجه، انا كنعاود لكم هذه الطريقه هذه باش تعقلوا صافي. فوالا كوم سا. فوالا بوانشينيت كيفاش كيتخدم، كنجي من هنا كندخل الابره ديالي كنجي كندخل عاوتاني في نفس البلاصه حداها حتى كتقرب طيح. كنجي لهنا كنخلي واحد ليسباس على قد انا اللي بغيت الضربه تكون. نزيد نقرب لكم، شفتوا كندخلها في وسط هادي بحال هكا كنزير على لو بروميي با. كنعاود الطريقه نتوما نشوف شنو غندير. دابا هنايا خرجت غنضرب هنا في نفسها بحال هكا، شفتوا وغنخرج في الوسط في هاد ليسباس اللي غادي نجرب غادي تعطيني عاوتاني نفس الطريقه. نعاود لكم الثالثه. كنجي لهنا كنضرب هنا غنجر غنجر نجرش دغيا ندخل فيها اي اون اوتر شينيت. اي فوالا هذا هو البوانشينيت
دونك انا نكمل ونرجع. دونك فوالا هادو هما لي بوين اللي خدمنا اليوم. دونك نعاودو هذا البوين الاولاني، لو بوين الثاني، الثالث، الرابع، هذا لو بوين الخامس. كانت عندكم شي تساؤل على هاد لي بوين هادو ولا على الماتيريال، نيزيتي سورتو با تواصلوا معنا في مواقع التواصل الاجتماعي، سواء في انستغرام، سواء فيسبوك، سواء هنايا سور يوتيوب اون كومونتير. دونك تابيو اتولي مرمى، دونك سي سامبل، اولا دونك خدموا الخدمات ديالكم وصيفطوهم لينا باش نشاركوهم حتى حنايا ونشجعوا الناس اخرين انهم ينضموا لهذا الميتي هذا اللي هو هاد لابودغ. شكرا بزاف، ونضرب لكم موعد ان شاء الله في ليبيزود الجايه، لا كابسول الجايه ولا فيديو جايه. شكرا.